السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم غادي نشارككم معايا في البريوات مناسبة رمضان. إن شاء الله الله يدخله بالصحيحة والسلامة على الجميع. تبعوا الفيديو، نخليكم مع طريقة التحضير والمقادير إن شاء الله. اللوز ديالنا سلقناه قشرناه، البريوات غنشارككم معاكم. هذا غادي نقليه دابا، غادي نبدا نديرو في الزيت ان شاء الله. الزيت تكون باردة باردة، يلا شعلت عليها ونقابلو باش يتحمر لينا ويجي زوين وما يجيش يعني خضر ابيض من الداخل ما مقليش، باش يجيكم البريوات مزيانين. نعطيوه وقته في القليان، لان لما الحاجات هادو لما قليناهمش مزيان وما تقلاوش مزيان راه ما تجيناش اي حاجة درناها بهم ما تجيش مزيان. اللوز ديالنا ما شاء الله برد، جا مقرمل. هانتو خصو ديما يجي هكا اللون ديالو، ما يجيش بيض، دابا كيبان مذهب. دابا غادي ندير شوية المسكه الحرة لقيتها مع السكر، غندير شوية القرفه شوية، واللي ما تيبغيش القرفه يتفاداها ماشي مشكل، غندير غير شوية. عندي هنا 40 غرام ديال السكر سنيده ان شاء الله غادي نديرو، وغادي نخلط وغادي نطحن ان شاء الله، وغادي نرجع معكم. غندير شوية د الفاني حتى هو كيبقى اختياري، كيدير ديك النسمه هاد شوية، يعني نص ديال المعلقة صغيرة ما كاملش. وهذا صافي. دابا غادي نخلطو مزيان هذاك الشيء وغادي نطحنو. صافي اللوز ديالنا ها هو واجد ما شاء الله، جا رائع. نقدروا نزيدو فيه شوية اللوز خضر الا بغيتو، ما كيجيش باين وكيجي معلق. غندير واحد حساب معلقه ديال الزبدة، وإلا خصني غنزيد شوية القرفه غير شوية، ها هي ما جاتنيش فيها النسمه باينة، وشوية لافاني. ما نديروش المزهر راه كيفزق اللوز وما كيجيش زوين. والزبده الا بغيت راه غادي نزيد. دابا غادي نعرك هادشي، يعني هذا درتو concassé، ها هو بحال شكل كسكسو، ما بغيتش نعركو بزاف. وهذا راه طحنتو الطحين العادي، ها هو. اللوز ديالي ها هو صافي جمعتو، جا كيبودان ان شاء الله. نقدروا نشكلوه بريوات، نقدروا نشكلوا دوك البريوات اي شكل بغينا نديروهم هكا طوال، بغينا اي حاجة نديرو بها اللي بغينا، يعني اللي عندنا الاختيار. نقدروا نديرو بهم السيجار، نقدروا نديرو بهم اي حاجة. واللي بغى يزيد يعني اللوز يعني يطحنو مزيان يزيد. انا بغيتو يبقى هكا مقرمش، كيجي مقرمش في البريوات. الورقة ديالي قطعتها هكا شرائط، غندهنوها بالزبده هكا، دهنو بالشيته، دهنو بيديكم اللي بغيتو اللي يريحكم. غنبدا ندير فيها المثلثات ديالي هكا. ضروري هاد القنيتات هادو ضروري نسدوهم باش ما تخرجش لينا الحشوه، ضروري ندقوهم مزيان. وتمشيو معاهم راه ساهلين، في 2 ساعات الا ما شديتيش القياس هو اللي غادي يجي صعيب. صافي غندير شوية ديال الطحين وغادي نسد بيه. هاد الورقة ديالنا سواء دهناها دابا او ما دهناهاش، نديروها هكا باش ما تنشفش لينا، باش تبقى محافظة على ديك الرطوبة ديالها هكا. اللي بغى يدير شرائط 4 5 هكا قدامو يديرهم. الجهة الحرشه هي اللي كنديروها لداخل، والجهة اللي هي رطبه برا على برا، باش يجيو عاطينا داك ال brillant وداك الشيء. ضروري نديرو لهم زبيده ونديرو لهم في هادو انا ما عبرتش، كندير غير قياسي ما بين عينيا وكنصوب، كندير لهم هكا، كنحط الزربه هكا صافي. ها واللي بغى يدير غير هكا بلا ما يديرها، راه حط ويصوب، راه حتى هي ممكن. هاي هكا بالنسبة اللي ما فيه ما يبقى يدير هكا، يقدر يدير غير هكا. ها كرسيها شوية هكا، تشدي على هادي هكا من هنا، ما تخرجيش الورقة صافي، وراه كتقاد ملي كتديرها نفس هادي صافي. كلشي مزيونه وكلشي مصحة، كل واحد. غندير واحد البلاطو ونبدا نحط البريوات ديالنا ها هما كملناهم ما شاء الله. غنحطهم على جانب نخليهم ينشفوا. هادو دوك الصغيورين البريوات درتهم صغيورين، ولكن درت شوية كبر منهم. دابا نحطهم حتى ينشفوا. الا عندكم الوقت قليوهم، ما عندكمش الوقت خلوهم حتى الغدا ولا حتى العشية ولا على حسب باش ينشفوا مزيان. شوية د اللوز كان باقي عندي خضر وشوية د اللوز محمر، وغادي نديرهم بريوات صغار ان شاء الله. هما كيتحربوا وكلشي كيتعجن ما شاء الله. غنزيد ليه شوية النكهة ديال ال pistache شوية، ونخلط ونشوف. بغيتهم على النكهة ديال ال pistache، تيجوا زوينين تيجوا رائعين. وكنغيروا دابا غادي نخلط ونشوف. لا تبدلات العجينة لونها راني بركة، لا ما تبدلتش غادي نزيدها شوية، ندير لها هكا باش كلشي يدخل فيها. العجينة ديالنا التخليطه ها هي ما شاء الله تجي معلكه. كناخذوا على حساب القياس ديالنا اللي بغينا، كيجيو طوال شوية هكا الطول هذا. كنبركو عليهم هنا بالريس وكنورقوهم على حساب كل واحد شحال بغا. نديرهم كلهم هكا، العجينة كتجي معلكه، واللي بغى يعبر ما يعبرهم، انا ما غاديش نعبرهم، كندير غير قياس بين عينيا صافي، ونورقهم ونحطهم هكا حدا بعضياتهم صافي. غنبدا نحط هنايا حتى نكمل. بريوات ديالنا الصغار كل واحد اللي بغى يسميهم راه ماشي مشكل، المهم هما راه مصوبين باللوز. ها هو صوتهم، راني بديت تنورق. ها هما الصغار، درت شوية ديال الطحين مع الماء الزهر وكنورق، كندهنهم بالزبده، زبدة noisette. كندهن دوك الوريقات كنقطعهم هكا. الورقة هي هذه راني وريتها لكم، ها هي ديال الورقة باش كنصوبهم، راه موجودة هنا عند Chinese، انا كنصيبها عند Chinese وزوينه، جربتها درت بها شحال من مرة وعجبات. البريوات ديالي كملتهم ما شاء الله، ها هما. غادي نقليهم دابا، كيجيو زوينين ان شاء الله. غادي نبدا ندير فيهم يتقلاو وان شاء الله غنوريكم، راه كيجيو رائعين وزوينين بزاف. البريوات ديالي غادي نبدا نقليهم. الزيت راه قليت فيه اللوز هو الاول. غادي نقلي دابا البريوات ان شاء الله، باقا سخونه، ونقابلهم حتى يتحمروا. البريوات ديالنا هما درتهم يتقلاو. قليت في الاول اللوز ودابا نقلي البريوات وان شاء الله غادي نوريكم التتمه ان شاء الله. كيجي حتى هادو محليات زوينين وساهلين ومش مكلفين بزاف ان شاء الله. كنقابلوهم هكا تحرق وشويه الزيت بزايد باش ما يتشوطولناش من التحت. نوقفوا قدامهم داك شويه اللي غادي نقليو فيه وراه غادي يجيو زوينين ان شاء الله. وغادي نكمل ونرجع. البريوات ديالنا هما واجدين ان شاء الله. غنديرهم في العسل هكا، كنهزهم في هادي تنصفيهم عاد كنحطهم، ندير لهم هكا في العسيله ولا كنزيد عليهم عسيله من الفوق هكا. عندي هنا البريوات ديالنا ما شاء الله كيجيو رائعين، ما كيطرطقوا في الزيت ما حتى شي حاجه. كنحمرهم بهذا القياس هذا، ما تزيدوش تحمروهم باش ما يبانوش بحال محروقين. دابا نوريكم واحد وحده ولا جوج، انا كان حطيتها من الاول كيفوت فيهم صافي. انا دابا نحطهم هنا بالزيت وندير لهم نحطهم في العسل. كندير هاد الشبكه هادي باش ما العسل ما تخسرش ليا بالزيت. البريوات ديالي هما حمرتهم قليتهم ما شاء الله، درتهم في العسيله باش يهبطوا يشربوا العسيله. قد ما بغيتو تخلوهم خلوهم ماشي مشكل، المهم يكونوا مغطسين هكا في العسيله. العسل راني مشاركه معكم في القناه. صافي ان شاء الله دابا غنخليهم شويه يشربوا وغادي نصفيهم ونديرهم في طبسيل التقديم ونوريكم. راه كيبانوا بيضين ولكن انا راه كيبانوا ليا محمرين. المهم ان شاء الله غادي يعجبوكم، غير جربوهم، ضروري تجربوهم لان زوينين. البريوات ديالنا ما شاء الله جاو زوينين بزاف رائعين، ما نقولش لكم كي جاو هشاش لذاذ وكلهم دقناهم كلهم كيجيو مزيونين، ويعني ديال تحميرة الوجه وديال الضيافه الا جا عندك شي حد في رمضان كيجيو غزلان ان شاء الله. يا ربي اللهم دخل لنا رمضان بالصحيحه والسلامه لينا ولوليداتنا ولجميع المسلمين. نتمنى يعجبوكم هاد البريوات، هاد البسيطلات اللي صوبتها هما ما شاء الله جاو محمرين في الفران مقرملين، والوسط ديالهم ما شاء الله غزال، زياده على السيجار اللي درت بال pistache، اللوز وعجينه ال pistache، وعلى البريوات الاخرين اللي درت. design كيبقى اختياري، اللي بغى يدير شي حاجه كيديرها. زياده على بقلاوه حتى هي كتجي رائعه، تعجبكم وضروري تجربوها. وهادشي كله راه ما غاديش ياخذ لكم شي لوز اللي هو كثير، واللي ما بغاش يدير باللوز يقدر يدير بالكاوكاو، راه كيجيو رائعين وفنين. نتمنى كل واحد يدير اللي كتب الله ويفرح وليداتو ويحط الطبيله ديالو معمره ما شاء الله. وان شاء الله ديروا like و commentaire. غادي نوريكم وحيده ديال ال pistache ما شاء الله كتجي معسله رائعه غزاله وهشيشه، قرميشه ما عرفت واش كتسمعوها ولا لا، والهشاشه لداخل كيجيو رائعين هادو ديال ال pistache، وكلهم الشكيلات كيجيو زوينين وكيجيو من داكشي. وجربوهم وان شاء الله. هاد القياس راه كيعطي بزاف، راه باقي عندي هادو غير درتهم باش نوريهم لكم، شاركوا معايا. وان شاء الله تاكلوا معنا بالصحة والسلامه. والى اللقاء الفيديو الجاي.